يبليهم بحمى، ولك لزقت بطوننا بظهورنا من قلة الأكل. الله لا يوفقهم. رح موت من الجوع يا ماما. طولي بالك تقبريني، طولي بالك، لك طلع خيوط العنكبوت بقلب تمنا، ليش؟ لأنه منا عم ناكل. لك وهي حبلة كيف بدها تاكل؟ واقف عندك! الله يكون تحت عينه وعين حافظ وأمين. الله يحميهم. ما فيني. بسم الله، بسم الله، بسم الله، لا بتأذونا ولا بنأذيكم. شوي شوي امي. لا تخافي يا ماما، لا تخافي. بسم الله، بسم الله، بسم الله. إيه؟ لا اكل؟ شو هاد؟ دي دي لشوف. إلهي ربي يعطيكم ليرضيكم وما يشمت العدو فيكم. آمين. لك إلهي طعميه من ثمر الجنة اللي طعمانا، مو بس خلانا نتسحر وأكل طيب كمان. إيه والله. خدي أنت حبلة. لا تغاري. إيه بعرف بعرف. صارت الطحين. تعي. والله شيء طيب. صحة.